هاي حفرة، هاي عنابة. ها normalement انا مش كاع نصور في ال négatif، ماذا بيا باش تولي positif هذه avec le temps. هذه كي تصورها كيما هكا مش حاب يقول كاع نبهدل ببلادي، بالعكس باش يتولهوا خويا، يخدموا خويا، باش تولي دعوة correcte. هاك تشوف حفرة، ها طوموبيل تعدي، تعدي دودانا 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 دودانا. هنا كيف الطلعة لهنا تاع les villas. شوف هادي، شوف صحة. أنا تحير هنا عباك. هنا هذا projet خدمه عنده عامين 3 سنين هذا. ها normalement صديقي هذا كدا عنده هذا ال projet واحد العامين. نعطيك projet avec un entretien 5 ans ولا 10 ans وتخلص. ها يا خويا سما الفايدة غير تدي شكاره كما قال السيد. و شوف هنا البولفار و هاي transformateur. شوف يا خالد، لاباس خويا، لاباس bien. يا بلال يا خويا لاباس، التوفيق ملاحة. الله يديرك، عيط لك من بعد. هنا ما كانش تناسق لهنا بين هذه، هذوما les trous، هذوما يلعبوا دور. هذا نشوف هذه ترياده ترياده، وهذا normalement يكون نميلو ما نطيحش. او الزيكو يا باباهم بابا فيلا، انا فيلا. شوف شوف الزيكو هنا. ها او الزيكو في les villas. ها السلام عليكم. لكم البلاصة نصور على ال quartier تاع عنابه، واش قاعد تشوف؟ بس ايه، بس ما تصورنيش احنا هذا. صورتك انا ودوني. لا ما صورتكش حاجة، تخافوا كل نخافوا نبقاو حنا الاخرين. ما صورتك، ما صورتكش، ما صورتكش. لا واش قلت لي؟ قلت انا قاعد نصور في ال quartier تاع عنابه كوما كان نصور الخندق. هاي صورته. بلا شوف نقول لك حاجة، شفتي ال poubelle اللي كانت الفوق هذيك؟ دقيقة برك. وعلي نحي فيها ماشي. attends grâce à moi، مش انا نقول لك اني نحيتها، كانت بكري poubelle انا نحي نطفوها درك. نطفوها هذا. Non, parce qu'on est, regardez, on a des tailles. On a manque de poubelles. On ne peut pas faire trois bâtiments. Regardez deux corbeilles comme ça. هذيك تاع ال bâtiment il faut يجيو تاع البلدية يعملوا لهم un système propre. احنا on est touché. Regardez الحانوت كيما كان مع بيخمام. لا لا normalement مش un quartier كيما كان pour quatre villas و bâtiment. دركا دركا ما تصورنيش بس. Il faut كيف تلقى الزبل يهود بالطوموبيل. دوكا شفتي راجع بالطوموبيل حط ما عندوش poubelle à côté في ال quartier. على جال هذيك jardin هذاك مسخر بيا، انت نحيتي الخماج من قدام دار وحنا قدام دارنا. Eh, mais احنا regarde ce qui est arrivé. Eh, c'est à toute heure يطيش شكار. انا قاعد نشوف. يقلبوا la poubelle، يقلبوا la poubelle، يخلوها فايضه. لا ماشي bâtiment، bâtiment تاع حاج مسعود ودي تكفي quartier. اه alors les commerçants normalement كل واحد عنده الزبله تاعو. Normalement. يجيو كل هنا، c'est catastrophe. On n'a rien à Annaba, ça se dégrade du jour en jour, il n'y a rien. C'est la يا vérité. اختي انا نحط في les vidéos ويمكن صوتك يلحق، انا ما عندي حتى اتجاه انا من قبل. ولا قاعد تشوف. تهدري. لا صوتي صوتي. معليش حط صوتي عارف. هذا صوتك هذا كان خلينا في صوتك راحت. لا الهضره لا. هاك تشوفي la preuve هذا ما عندكش. ما تعديش. اه يا اختي. Déjà, eh. Mais Annaba, ça se dégrade, oui. Je pense pas que ça va être une ville touristique. C'est n'importe quoi, c'est imaginable. Imaginable. C'est impossible. وسما في البولفار جماعه دخلت على البولفار. Regarde, regarde l'image. On a quartier. يعدي منه يعدي. الوالي، les autorités، كل انا poubelle في الطريق، circulation، يعدي يصور. كيفاش جينا يلقى pays touristique مقفول وين نساكلوا؟ كيف نروحوا لكوبا وشابي؟ Alors les résidents مساكن، les gens qui habitent là-bas، بعديك 6 heures تلقى الطريق مقفول. Peut pas être un pays touristique comme ça. هي قبل كانت ال poubelle On peut الفوق. pas être une ville touristique, pas un pays. Une ville touristique. الحاصل عنابة لازم يفيقوا مالها. شكون يحكمها عنابه درك؟ ما فهمتش شكون قلت لكم يحكمها. مالها لازم يفيقوا شويه. فاقوا مساكن، ما يقدروا ما يقولوا والو. اهدري انت يمكن يفيقوا. والاخر يهدروا، انت Mais quand même يهدروا. il faut faire quelque chose. عنابة c'était pas comme ça. درك الصوره تعبر عن نفسها بلا ما تهدري، كل شيء باين. مش كان احنا بلادنا نحبوها، مش كان شهر وباع. سيدي عنابة. ماذا بينا ماذا Alors je بينا. parle pour le bien, je parle, je critique pas, mais on est touché. نشوفوا par rapport واش كان. راحت l'hygiène. Il y avait des camions, نوض الصباح نلقاهم بالماء. Il y avait اللي يسرح. Donc, le balayeur, ça n'existe plus. يجي مسكين واحد avec un matériel minable pour ما نعرف قدام ال quartier، il peut pas. يقدرش، même les moyens ما عندهمش، je pense pas. Avec un matériel. Un balai ما يديروش le balai. Un balayeur هذاك يعيطوا له مسكين. ما عندوش les Normalement d'habitude quartier كيما deux le matin et le soir. معليش نجيبوهم تحت. وين les camions اللي يصبوا الماء؟ وين les moustiquaires؟ Les camions تاع les moustiques on appelle ça. بكري. اه regardez. ال produit كاين. خرجه باش نتنفس. حتى هنا لحقت الوشوشه عندكم. اي هذاك شوف. اي عندكم اه هاي. صوري الخندق برك. ها وز اه bien sûr راح يروح مونكو. هاني صورت. Journaliste. لا يا اختي، كيما انا كيما انت. راح يحطوا. انا يمكن صورت وانت هدرت، نقدر نبدلوا العكس، صوريني وانا نحضر. انا قاعد نهضر ونصور، نعمل فيه دور على لا وزيد صراحة. واني نحوس، انا نصور وني نحوس ندور في البولفار. Salut, salut. Tu vas où؟ Tu es belle. حنا قلنا نصور وحنا négatif باش تولي عندنا positif، c'est ça، مش نصور bien sûr نصور ال positif. حاجه On est positif. en train de parler على عنابة parce qu'on est Bônois et Bônoise. انت parce que بلادك ولايتنا عاد تتغيب. On parle pas, faut faire quelque chose. On n'est pas contre واحد. ان شاء الله يوصل صوتك. هاي. ان شاء الله، انا متقصى اسمي ناس نعطيك la page تاعي، ادخلي عنابه دوك تلقى الفيديو تاعك تهضر معاك. ما هدرتيش حاجه encore. لا هضرت حاجه. دوك يجيو تاع البلديه. ثم هذا اللي يهضروا واش هذا الهضره، نهضروا في الحق انا. نهضروا على l'hygiène. On aime bien que الولايه تاعنا تولي touristique، تولي الناس تفرح كي يجي. Il y a moins chaque année, il y a moins de visiteurs. Et quand on leur dit pourquoi, la cherté et la saleté. شفت Les ناس. deux mots clés, la cherté et la saleté. الحق هاي. غاليه ياسر. هاي الحاجه بسلامه هاي نصور. نلقى وجهي. ها. نلقى وجهي. انا والله ما تلقاي صوتك برك. لا. أنا انا قلت لك صوتك معروف صوتي. اه مش اللي مشكل. ولا يعرف صوتي. أو عندي في القاهرة. انا و la famille تاعي juste لهنا كنت يمكن تعرفيهم ما نهضرش برك. عليك شفت de vue. شفت الفيديو؟ لا نعرفك de vue بس ما نشوفش، ما نتبعكش. اه شايفتني في ال TV. شفت الفيديو جو هضرت. هاي مال الحاجه شافتنا هاي. هاي. انا je suis anti تواصل. معليش لا تواصل، احنا هكذا برك، احنا هاي الحاجه نصور ماذا بينا تتنحى هذه ولا. انا كي شفت صورتي هضرت. اه الحق نهضروا الحق نسكتوا. قبل ما تجي on parlait de ça. صافي كنت على بالي واش في قلبك. لا راح نصور، راح نروح الحضاري، راح نصور وننادي les voisins parce que ça va me toucher aussi. ياكي en face ليك الحاج ما تقول والو، انا قلب المغرب. Voilà ce qu'elle a dit هي، c'est bon, elle a raison. Tu n'es pas filmé. Par ما تخافش الحاج، ما قلنا والو. واش راح نقول اخويا؟ ها ياك شفتي. في حاله. عندنا راح ما بقاتش كيف. ما تخافش، ما يجيوكش اسود. Non. هذا نخافوا هنا نحكيو حاجة كلمه. رانا حقه. نهضروا من بعد، après y a plus rien. يا زوج كلمات تاع بلاد عناب. يمكن تتغير ان شاء الله. كاين رجال ورا الستاره، يجي نهار يضربوا بيد من حديد وذم السراقين الكل يلموهم. كي يكون فيها رجال صح. إيه، ان شاء الله. Maintenant, ils sont ancrés maintenant, c'est fini, ils vont pas changer. والله. Ça y est, donc, الله on fait فيها بخيريه. On fait الدم donc ils sont ancrés، donc c'est pas la peine، donc il faut pas se casser parce que يد واحدة ما تسرقش، تهدر ولا دير، mais comme على بالك تشوف كيما قالت لك par exemple les bennes، voilà، ils sont complètement cabossés، les bennes. انا اخويا كي يشوفوا كيما كان غيره، احنا ماذا بينا الدنيا تتعدل وتولي نظيفة وطريق تعود، راك شفتي كيما يقولوا احنا الطريق راهي مخدومه. هذيك عباك في قلب عناب. راني نشوف la plupart يعدي. Alors ما نهضروش على l'autre. حابين كاش نهار نعديك وفرغي قلبك، تبقى تعرفيني شكون. خليه ملاك تحكمك جلطة ولا حاجة عندك. انا normal، انا ما على باليش انا. هاك تشوف، ها هاو الزيكو. نصليو المغرب احنا، هذاك هو الصحي. سلامه في الامان، انا نعطيك ما كي عودي تحب البلاد. باينة خلاص يجي يحكموها راكم، مش قلت نحكمها انا. إيه ما تعرفيهاش عنابه، ما نهضرش برك. قولي شكون انت. راني بعد نجيك دوكا، نصلي المغرب ونجي. قلت لي شكون نفوتي. اسمي توفيق، انا من عنابه لهنا. لا مش عارف ندخل في انتخابات ولا خاطيني، نمد les idées برك انا. D'accord. ماذا بينا اللي يحكم يكون راجل ويخدم برك. يعطيك الصحة. هاي في الامان، صور الحانوت صح. هاي المدام واش تبيع مسكينه، هاو حوانت لهنا والزيكو هذا ربها مسكين. هذا وين يمد هذا؟ ها هذا نفق ال tunnel عامل تشوف. اذا كان جماعة البولفار هنا ساشيات، هذا ما طيش لهنا صاحبي انا، ها ساشيات. هنا دخلت على البولفار راه مجد رحمه، هذا ذاك باني projet هذا يخدمه normalement. ها تروطوار هذا نعاودو ما يتحسن يخدموا، انت كسرتي عاود اخدموا. خدمت الله يبارك bâtiment 50 étages، وهذه قدر ما يخدمهاش هذه. ونشوفوا معاك، انا صورناها اليوم ونعديو بعد مده ونشوفوا est-ce que تخدمها ولا لا. هاي حفر هذه، ها عمر حفر هذا يخي مشكلة الله غالب. هذه قلب عنابه يجي وشوف بالفار هنا هم طلع bâtiment هذاك وتروطوار، راك شفتي قال يخدموا ولا لا. ها هذه الشجرة normalement يطايو هذه، ها تعور واحد يجي واحد تقدر تعوره، ها انسان كبير هكا مسكينه. هذا électricité، ها هذا وعلاه électricité، يعدي واحد قادر يضربو électricité لهنا، انسان كبير صغير. ها شوف ها هو الزيكو لهنا normalement كاين الخدمة، لا تخدم ما تفضلش الخدمة. اجي كما قال رئيس تبون نعاودو يخدموا trois huit trois huit ويا ربي. ها ال poubelle ال pyramide، les cartons يكسرهم normalement، يكسرهم ويحطهم في ال poubelle. Deux poubelles في 5000 ساكن هنا، 5000 habitants، deux poubelles حفره. وقت المغرب على بالك نلحقوا برك لهنا. دخلنا المينا ديال هنا تشوف poubelle normalement l'entretien تاع الشجر، يعملوا équipe تاع الشجر، équipe تاع trottoir، équipe تاع الطريق. شوف لهنا يطيح واحد قادر يتعوج لهنا، ها يتكسر ومن بعد يولي في ال plâtre، يولي في السبيطارات، يولي في الدواء، بيجي باش يرتاح ça dépend، بعد ماساج ومن بعد ça coûte، تسمى ça coûte يعني تسقام طيحه بحقها لهنا، يعمل لك prothèse. ها. تسمى فيها les conséquences، تسمى العواقب. كي تكون حاجة خطا راح تجي منها حكاية تاع 100 حاجة négatif. كي تعود تلقى بلا كيما كان مخدومة ونظيفه، شوف السخ، الحشيش، قلاع يطيش، حتى الشعب الله يطيش قلعه ولا طيش poubelle، les gobelets، يشرب قهوة ويطيش. ها راك تشوف، هاي قهوة normalement يعملهم poubelle تاع القهوه، هام les gobelets، poubelle. هنا جنازه وقاعدة تاع البلاد بالكرتونه. ها هاي يتفكرها قاعدة تاع البلاد. ها تحط كرتونة تقعد نقابل البولفار هنا. هذا قادر واحد يطيح، هذا تشوف بولون خارج، قادر واحد يتشكل هنا. شوف هذا واحد ما عنده une idée هكا باش يبدل المنكر هذا. منكر هذا مش يعني تاع خير، مش حاجة فيها خير. سمحي لي الحاجة. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.